إخوان مشاهدينا الكرام، صباح الخير أينما كنتم داخل الوطن أو خارج الوطن. هذا صالون كاين في واحد الإقامة هنا في المنصورية، ها هو البالكون. هذا بالكون إقامة نقية كالم، ما كاين لا صداع لا والو. الجردة ديالها الحديقة، هذا كله بالكون. هذه chambre l'armoire ديالها، هذه حتى هي chambre، عندها الباب ديالها هنا البالكون. ها هي les armoires ديالها، هادو les armoires. وهنا ال toilette وال douche، ها الدوش. هاد كنجيو لهنا، هنا عاوتاني كاين chambre من البالكون. هنا la cuisine، هنا ال douche بال toilette، douche بال toilette. المساحة ديالنا شحال؟ 123. المساحة 123 متر في إقامة هنا في المنصورية. وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.